راح نعاود نصورك ماما. احكي لهم l'histoire اللي صرات لك البارح و tu as eu peur. ماما. Oui، انتي وادم. صرات لي انا وادم حاجة. كنت دخلنا في يا عمري يا عمري يا عمري، كي يشوفوني، bon، زيد يقول لي راكي مريضه وانت تضلي تجيبينا في l'énergie négative وانت، والله العظيم ما نتفاهم معاه غير نبلوكيه، parce que ماشي غردي، الله غالب راني نمرض، ماشي انا اللي راني نحب نمرض. كملي اللي حبي. هيا. هيا. كنا داخل طاح القش، كنا نبكوا. يا يما، ولادي دخلوا للبلاكار تخباو لي، طاح عليهم القش بارح، مساكن خافوا. حك ماما، شو قلتي لي؟ شو درت؟ دخلت في البيرو، عاود طاح القش. ونسين واش دارت لك؟ تغطى عليا انا وادم. كنا نبكوا. بصح ماما نسرين ما تغيرتش عليك. عيط عليا. انا نسرين ماشي ما تعيط عليك بنتي. علاش؟ لا لا ماما، لا لا، نسرين elle est gentille. واحد لا.